ب 30 من يناير عام 1962 مدرسة على حدود تنزانيا 3 بنات بدأوا بالضحك بشكل هستيري لحتى انتشر هذا الضحك بكل المدرسة، وبالنهاية استمر أكثر من 95 طالب بالضحك حتى أنه واحد منهم صار يضحك لمدة 16 يوم. وبسبب انتشار الضحك هذا قررت المدرسة أنها تسكر، بس المشكلة أنه عدوى الضحك انتقلت لقرى قريبة، وبالنهاية أصيب مئات الأشخاص بهي العدوى المسلية قبل ما تختفي فجأة مثل ما ظهرت فجأة. ولحد اليوم ما حدا بيعرف شو سبب هي العدوى يلي انتشرت. اليوم رح نحكي عن الضحك بفيديو جديد، خليكن معنا. مرحبا جميعا، معكم أمجد من قناة كوزلوك، واليوم رح نحكي عن الضحك وليش نحن بنضحك. بالوهلة الأولى ممكن الضحك يبين إنه هو رد فعل لا إرادي تلقائي لشيء بيخلينا مبسوطين، بس الضحك هو شيء أكثر تعقيد من هيك. ومن الغريب بما يخص الضحك إنه ما له علاقة بشكل أساسي بحس الدعابة. الضحك هو من الأشياء النادرة والجميلة يلي بيشارك فيها كل البشر بكل أنحاء العالم، خبرة بشرية بتتجاوز حدود اللغة والجغرافيا وطريقة المعيشة. ما حدا علمنا الضحك وكل الناس حول العالم بيضحكوا بنفس الطريقة تقريبا، بس على الرغم من هيك الضحك هو شيء غريب شوي. يعني انت بتعصر بوشك وبتكزع اسنانك وبتشهق وبتزفر بوش الاخرين، انت غريب، او بالنهاية نحن كنا غرباء. فالضحك هو شيء مختلف كليا عن التنفس. نحن بنمتلك عضلة قوية بتتحكم بقيامنا باخراج الهواء، وهي اللي بتمكننا من اصدار الاصوات المعقدة والمختارة اللي بنسميها الكلام. بس بالرغم انه وقت بنكون عم نحكي من خلال محادثة كتابية فبنكتب ها ها ها، بس بالواقع هي مو نفس الشيء لو اني ضحكت بالحقيقة. يعني تصور اني بالواقع مثل هيك عم بضحك ها ها ها، فاكيد رح كون اغرب من هيك. الضحك هو اكثر شبه بي يعني هو مجرد هواء مضغوط مندفع من الرئتين. لو اعتبرنا انه الكلام مثل آلة مزمار وقربة، فهي بتتطلب ضغط مستمر وتحكم معقد. فبنقدر نعتبر انه الضحك هو احد تلك الابواق الصغيرة البسيطة او الزميرة. الاغلب بيعتقد انه البشر هن الوحيدين يلي بيقدروا يضحكوا. الجواب اكيد لا، قرود كمان بتضحك والكلاب بتضحك بطريقة ما، وحتى الفئران، ايه الفيران. خبراء بمركز راديو لاب قدروا يسجلوا صوت فار وهو عم يضحك، خلينا نسمعه. وبالحيوانات بعض الأحيان بيكون الأمر مرتبط بالدغدغة وأحيانا باللعب، بس الضحك غالبا بيكون شيء اجتماعي. وكمان هالشي بالنسبة للبشر، فالبشر بيضحكوا لكثير من الأسباب، بس بأغلب الأحيان ما بيضحكوا لأنه هذا الشيء مضحك. فبعض الباحثين مثل روبرت بروفن توصلوا بعد سماع العديد من الناس يضحكوا بمواقف اجتماعية مختلفة إلى أنه بكل 5 ضحكات ضحكة واحدة مرتبطة فقط بحس الفكاهة. ولما تنقال النكتة فالراوي هو اللي بيقولها بيكون أكثر شخص عرضة للضحك. وبنفس الوقت نحن عرضة للضحك 30 مرة أكثر لما بنكون مع أشخاص آخرين أكثر من لما بنكون لوحدنا. طيب إذا كان الضحك هو نوع من التواصل، طيب شو يلي نحن بنحاول نقوله من خلال هذا التواصل؟ Played by Stockard Channing, and Marlon Brando is being played by Cedric the Entertainer. We're coming right back. نحن بنضحك لإيصال معلومة إنه بنفهم وعم نتقبل الآخرين وبنحبهم، وكمان بنضحك لنتخلص من المواقف المحرجة، وأحيانا بنستخدم الضحك للسخرية من الآخرين، سلاح ذو حدين. الضحك شديد العدوى مثل التثاؤب وبينتشر بسرعة مثل الجراثيم، ونحن ممكن نكون نضحك فقط بسبب ضحك شخص ما بنعرفه، وهالشي بيأكد أنه الضحك بيتعلق بالترابط أكثر من حس الفكاهة. فالعلاقات الحميمية أو الأزواج اللي بيستعملوا الضحك للتخلص من المواقف المتوترة غالبا بيستمروا مع بعض لفترة أطول. يبدو أن الضحك بيساعدنا على الحب. من الصعب جدا تزييف الضحك، وعقلنا بيعرف بشكل منيح كيف بيكشف الضحك المزيف. وبتسجيلين رح نشغلهم هلا، خلينا نشوف اي واحد هو الضحك الحقيقي واي واحد هو الضحك المزيف.
صغار السن هن أقل قدرة على التفريق بين الضحك المزيف والحقيقية، بس هن أكثر عرضة لعدوى الضحك، ويمكن يكون هذا السبب اللي بيخلينا نقدر نضحك الطفل بسهولة. طيب إذا كنا فعلا بنقدر نفرق بين الضحك الحقيقي والضحك المزيف، والضحك هو فقط طريقة تواصل، ليش نحن بنضحك بالسينما إذا كنا فعلا بنقدر نعرف الضحك المزيف من الحقيقي؟ فالجزء العلوي من دماغنا يلي بيكون نحن واعيين فيه إن الممثلين اللي عم نشوفهم هن غير موجودين معنا أو إنهم عم يمثلوه. ويمكن حقيقة إنه نقدر نضحك على شيء بنعرف إنه تمثيل وغير حقيقي هو حالة متطرفة لعدم تصديقنا، ويمكن وقت نشوف الممثلين على التلفزيون بيخلينا الإحساس نصدق إنه الممثلين موجودين معنا أو نحن بنعرفهم بطريقة أو بأخرى. فبالنهاية لازم نحاول إنه نضحك أكثر مع بعضنا، فالضحك بيحسن مزاجنا وبيحسن علاقتنا. وهون بتكون خلصت حلقتنا لليوم، وكالعادة إذا عجبتكم الحلقة يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وشير. كان معكم أمجد من قناة كوزلوك، وبنشوفكم المرة الجاية. اضحك.